نكملوا مع التصحيح ديال الامتحان الوطني 2018 وهذه المرة مع لا بارتي ATC étude partielle de la chaîne d'information. نمشيو ان شاء الله في لا tâche numéro 1 اللي هي acquisition, linéarisation et conditionnement du signal. اللي كتبوا لنا هنايا قالوا لنا les batteries fournissent un rendement énergétique optimal à des températures de fonctionnement très précises. La surveillance et la régulation de leur température empêchent leurs éléments de surchauffer. C'est dans ce but que plusieurs modèles de batteries sont équipés de capteurs de température. Donc on a utilisé des capteurs de température pour surveiller la température des batteries. Acquisition de la température. Le capteur de température, voir image ci-dessous, voilà, objet de l'étude est à base d'une thermistance CTN. On admet que la résistance de la CTN varie en fonction de la température selon la loi suivante. Donc, on a la variation de la résistance par rapport aux températures. On a déjà la relation. Avec θ, c'est la température en degrés Celsius. R0, c'est 10 kOhm à la température de 25 degrés. La E, base du logarithme népérien et l'exponentielle. Question 36. Calculer la valeur numérique RC pour θ est égal à 35 degrés. قبل ما نجاوبوا على السؤال نحاول نعطي واحد الريزومي على لي كابتور. بالنسبه لي كابتور عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي كابتور. الا خدينا لي كابتور كما كاين عندكم في الكور عندنا جوج ديال لي تيب. عندنا لي كابتور اكتيف وعندنا لي كابتور باسيف. لي كابتور اكتيف في لا سورتي كيعطيو ديريكتومون اون طونسيون او بيان ان كورون، يعني الا كيعبروا واحد لا غروندور سوا فيتاس سوا تمبيراتور اوتوماتيكمون في لا سورتي ديال الكابتور كيعطيني سوا اون طونسيون او لا كورون. باغ كونطخ لي كابتور باسيف في لا سورتي كيعطيني اون فارياسيون دون غروندور. باغ اكزومبل تقدر تكون اون كاباسيتي اون ريزيستانس او بيان اون اندكتونس، يعني لا فارياسيون هنايا ما كتكونش اون طونسيون. هو المثال اللي عندنا هنايا في الكابتور سي تي ان. الكابتور سي تي ان عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي كابتور دو تمبيراتور. عندنا لي كابتور سي تي ان وعندنا لي كابتور سي تي بي. هاد لي كابتور هادو لقيت اللي كتغير لا تمبيراتور. فاش كتغير لا تمبيراتور il résulte une variation d'une résistance، يعني الا تغيرت لا تمبيراتور ديالهم لا غروندور اللي كتغير هي لا ريزيستانس. حنايا ما بغيناش ندير لا فارياسيون ديال لا ريزيستانس، ما عندنا ما نديرو بها، حنا بغينا اون فارياسيون ديال طونسيون. دونك غادي نحاولوا ما امكن اننا نخدموا بان سيركوي اللي غادي يحول هاد لا فارياسيون ديال لا ريزيستانس غادي يحولها لون فارياسيون دون طونسيون او بيان اون فارياسيون دو كورون. هذه قضيه. الفرق بين سي تي ان و سي تي بي باش تعقلوا عليهم بهذا اخر حرف ان و بي، هادو راه ديجا درتهم في الكور ديال لي كابتور انالوجيك. ان كتعني نيجاتيف، بي كتعني بوزيتيف. هذا المعنى ديالها. الكابتور سي تي ان الا طلعت لا تمبيراتور دونك لا طونسيون او لا ريزيستانس غتصغر. باغ كونطخ في الكابتور سي تي بي الا طلعت لا تمبيراتور لا ريزيستانس كتكبر. يعني هنايا لا فونكسيون او لا ليكواسيون ديال سي تي بي غتكون بوزيتيف الا طلعت لا تمبيراتور لا ريزيستانس كتطلع. سي تي ان العكس، الا طلعت لا تمبيراتور لا ريزيستانس كتصغر، يعني لا فونكسيون ديالو غادي تكون نيجاتيف. هاد المسائل مهمين ان التلاميذ يعرفوهم باش نهار اللي تعطيهم الاسئله ما يبقاش يكونوا حافظين. بعض المرات التلاميذ كيكونوا حافظين الاسئله. اون فوا كيلقى الكابتور دو تمبيراتور دونك اوتوماتيكمون كيعرف باللي الكابتور خاص تكون لا طونسيون الا طلعت لا تمبيراتور غطلع لا ريزيستانس. لقيتها فاش كيلقى العكس كيتلف ما كيعرفش شنو غادي يدير. دونك هادو باش تعرفوهم هنايا. نمشيو للكيسيون 36. Question 36 قال لنا calculer la valeur numérique de RC pour θ est égal à 35 degrés. هذه tout simplement application numérique عادية، يعني غادي ناخذوا هاد ليكواسيون اللي ديجا عطاوها لينا هنايا. دونك هنايا لو سول فاريابل اللي عندنا هنايا هو θ. دونك هنايا غادي نعوضوا R0 غادي نعوضوها ب10. ولكن هنايا انتبهوا لواحد المسألة بالنسبة للدرس ديال لي كابتور
المشكل الوحيد اللي غادي يكون عند التلامذ هو لي زونيتي، يردوا البال مزيان لي زونيتي. هنايا ار زيرو عطاو لنا بالكيلو اوم، دونك سوا ار زيرو نعوضها ب10 كيلو اوم، تيتا غادي نعوضها ب35. لقيتها فاش غادي نحسب بالكالكولاتريس الريزولتا اللي غادي تكون ديال ار سي غادي تكون اون كيلو اوم. سينو اللي بغا يحول ار زيرو يحولها للاوم يضربها في 10 أس 3، والريزولتا راه غادي تخرج بالاوم. المهم من الاحسن انكم ديروا ار زيرو تعوضها ديريكتومون ب10، تيتا تعوضها ب35 وتحسبوا غتلقاو ار سي شحال كتساوي. ننتقلوا للسؤال الاخر. La linéarisation, la partie de la linéarisation dans une plage donnée. La variation de la CTN en fonction de la température n'est pas linéaire. L'une des méthodes de linéarisation d'une CTN consiste à lui associer en parallèle une résistance RP constante. La résistance équivalente s'écrit alors RU est égal à RC fois RP sur RC plus RP. Donc il y a مزيان. هنايا نهضروا شويه على لا لينياريزاسيون. اشنو معنى ديال لا لينياريزاسيون؟ ما تنساوش حنايا باللي عندنا حنا خدامين في ان سيستيم. هاد لو سيستيم ان سيستيم كيلكونك غادي يبدا بان كابتور اللي غادي سي لوي كي فا اكيغيغ لا غروندور. من بعد هاد الريزولتا اللي غادي يعطينا الكابتور غتمشي لان سيركوي دو كونديسيونمون. اشنو هو هاد السيركوي دو كونديسيونمون؟ هو مثلا دي زامبليفيكاتور، دي فلتر، دي كومباراتور، هادو كيتسموا دي سيركوي دو كونديسيونمون. هنايا الغرض ديالنا حنايا باش ناخدو لا طومبيراتور اولا باش نعرفو لا طومبيراتور ديال لو سيستيم، خاص الكابتور يعطيني اون ايكواسيون لينيير. خاص ليكواسيون ديال الكابتور تكون لينيير، ماشي ضروري تكون كتمر من اصل المعلم، المهم تكون لينيير. علاش؟ باش في السيستيم ديالي اي طومبيراتور مثلا عندي هنايا السيستيم كيعرف المقابل ديالها. هذا سيركوي لينيير. اما الا كان السيركوي ماشي لينيير باغ اكزومبل بحال هكا، دونك ليكواسيون ديالو كتغير. وهاد ليكواسيون هادي صعيب علينا اننا نخدموها في ان سيركوي ديال لي زامبليفيكاتور. داكشي علاش غادي يديروا لا لينياريزاسيون. هنايا بغاو غير يشرحوا كيفاش غادي يديروا ديك لا لينياريزاسيون. دونك هما عطاو واحد الحل، قالوا باللي في لا لينياريزاسيون غادي ناخذوا الكابتور دو تمبيراتور سي تي ان اللي ديجا خدمناه، وغادي نديرو اون باراليل معاه اون ريزيستانس ار بي باش تكون عندي اون ريزيستانس ار يو. هنايا واحد المساله في الامتحان بعض المرات كيديروا دي زانتروداكسيون هكا باش يشرحوا السيستم. مزيان ان التلميذ يقراه ويفهم اشنو اللي مطلوب منه ويعرف الهدف من السيستم. سينو الا تلف التلميذ وما عرفش شنو غادي يدير، يمشي ديريكتومون لي زيكواسيون اللي معطيه ليه باش الا تحط ليه السؤال يعرف اش من ايكواسيون غادي يخدم بها. نكملوا هنا في الامتحان. هنا شوا دو ار بي. La valeur optimale de RP est celle qui annule la dérivée seconde de RU pour θ est égal à θu. Cette condition se traduit par RP est égal à RC. On a l'équation d'INA. Question 37. Pour RC est égal, pour RC 35 degrés Celsius égale à 6,30 kΩ, calculez la valeur de RP qui permet la linéarisation de la CTN autour de la température θu est égal 35. هنايا عندي لكم واحد جوج ديال الملاحظات مهمين بزاف. الا حسبتو الا مشيتو للكيسيون 36 هنايا كان مطلوب منا اننا نحسبوا لا فالور ديال ار سي بور تيتا ايت ايغال 35 دوغري. الا طبقتوا القاعده غادي تلقاو ار سي كتساوي 6.25 تقريبا 6.25 كيلو اوم. فاش غادي تجيو هنا الكيسيون 37 هنايا عطاونا بور ار سي 35 دوغري 6.30 كيلو اوم، يعني هاد لا فالور هادي قريبه لا فالور اللي حسبته في الكيسيون 36. وهذا مؤشر على ان الكيسيون على الكيسيون 36 واش صحيح ولا لا. يعني الا كان الكيسيون 36 اللي الريزولتا اللي لقيته قريبه لا فالور اللي كاينه في هاد لا كيسيون هادي، يعني ان الحساب عندكم راه هو هذاك. سينو الا لقيتو مختلف راكم غالطين. هذه في اغلبيه الامتحانات كتكون هاد القضيه هادي، ولكن ما نقدرش نقول لكم بلي راه غادي تكون 100% باش ما تبقاوش تعتمدوا عليها بزاف. غير هما مؤشرات كيكونوا في لي كيسيون
باش تعرفوا واش الجواب اللي قبل هذا السؤال واش جاوبتوا عليه صحيح ولا لا. هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه هو بالنسبه للتلامذ اللي ما كيقراوش او ما كيقراوش اصلا لي كيستيون، ما كيقراوش لي زانتروداكسيون. هنايا مثلا في الكيستيون 36 او 37 عندكم هنا جوج ديال لي زيكواسيون. دونك انا التلميذ الا ما كانش اصلا قرا هذا الشيء وما ما فهمش هذا الشيء هذا، ما يقدرش يعرف اش من ايكواسيون غادي يخدم بها. هنايا المهم فاش غادي نقراو هنايا عارفين حنا بلي غير اون انتروداكسيون اللي كتهضر على لا لينياريزاسيون، من بعد في الكيستيون فهنايا في الكيستيون 37 كيعتمد على هاد ليكواسيون اللي عطاونا هنايا. دونك انا تو سامبلومون ان سامبل كالكول بالكالكولاتريس، عندنا ار سي هما اللي طالبين منا كالكولي لا فالور دو ار بي، طلبوا منا لا فالور دو ار بي. دونك هادي راه باينه، هي ليكواسيون ار بي qui permet la linéarisation de la CTN autour de la température θ U est égale à 35 degrés Celsius. Donc on a غادي نعوضو θ نعوضوها ب 37 degrés 35 degrés. RC نعوضوها ب 6,30 كيلو اوم ونحسبو لا كالكولاتريس غادي نلقاو ار بي تقريبا هي 4,721 كيلو اوم. نمشيو للكيسيون 38 pour RP est égal à 4,7 وهذه حتى هي نفس القضيه. هنا في الكيسيون 37 غادي تلقاو ار بي كتساوي 4,721 كيلو اوم. في الكيسيون 38 هما كتبوها pour ار بي est égal à 4,7 كيلو اوم et ار سي égale 6,30 كيلو اوم. quelle est la valeur numérique de RU à θ U est égal 35 degrés. يعني هنايا من السؤال 38 ديجا غادي تتاكد من الاجوبه اللي جاوبت عليهم في الكيسيون 37 والكيسيون 36. دونك انا نفس القضيه طلبوا منا هنايا لا فالور نيميريك دو ار يو. الا بغينا ار يو دونك ليكواسيون ديالها هي هذه، ديجا حسبنا ار بي وعندنا ار سي شحال كتساوي. دونك ان سامبل كالكول بالكالكولاتريس غادي يعطينا الجواب ديال ار يو. نكملوا في الاسئله. لا لينياريتي سور لانترفال 0,60 degrés pour RP est égal à 4,7 kΩ. La figure ci-contre représente la courbe de variation de la résistance RU en fonction de la température. أول شرحنا في الأول. Donc عندي هنا une variation de la résistance RU en fonction de la température. يعني إلا تغيرت la température غتغير عندي la résistance. كاينة مسألة أخرى التلامذ فاش كيقراو مثلا هاد لا فراز هادي لا فارياسيون دو لا ريزيستانس ار يو اون فونكسيون دو لا تمبيراتور، ما كيعرفوش فين هو اللي غادي يكون في لاكس دي زيكس و لاكس دي زيكغيك. نترجموا حنايا هاد الجمله اللي كتبوا لنا هنايا ار يو اون فونكسيون دو لا تمبيراتور. هاد ليكواسيون في المات راكم ديجا كتقراوها كتشبه y كتساوي اف دو اكس. دونك اوتوماتيكمون لا تمبيراتور هي اللي غادي تكون في لاكس دي زيكس ولا ريزيستانس هي اللي غادي تكون في لاكس دي زيكغيك. هنايا قالوا لنا ار يو اون فونكسيون دو لا تمبيراتور linéarisée autour de θ est égal à 35 degrés. On peut l'assimiler à une droite. دونك هذه هي لا لينياريزاسيون اللي شرحت لكم غادي تكون une droite. On peut alors écrire RU sous la forme RU est égal à fois θ plus B. اي كورب لينير كيتكتب على هذا الشكل هذا ا θ plus b. Question 39. Calculez alors les coefficients A et B. A en ohm par degré Celsius et B en ohm. هنايا بعض المسائل اللي مهمين. ليكواسيون عندنا عطاونا ليكواسيون طلبوا منا نحسبوا A الكويفيسيون A en ohm par degré Celsius et B دونك طلبوا منا نحسبوا هاد جوج ديال لي كوفيسيون، ولكن كما قلت لكم في هاد لابارتي ديال لا تي سي اللي مهم بزاف هو انكم تعرفوا لي زونيتي اللي مطلوبين منكم. الا مشيتوا للكورب غتلقاو الكورب عندي لا فارياسيون بالكيلو اوم ولا فارياسيون ديال لا تمبيراتور بدغري سيلسيوس، ولكن لي كوفيسيون طلبوا منا طلبوا منا اون اوم. دونك غادي نمشيو هنايا لكيسيون 39 وناخذوا الدوكيمون ريبونس ديالنا باش نحسبوا الكويفيسيون ا بلس هذه سي اون ايكواسيون لينيير. دونك ا كتساوي دلتا y سور دلتا x. ناخذوا لا فارياسيون اللي بغينا حنايا جوج ديال لي فالور اللي ديجا هما
جوج ديال لي فالور اللي عاطينهم لينا هنايا 3,836 et 1,516 هما اللي غادي نكتبهم هنايا 3,836 ناقص 1,516 ولكن هاد لا فارياسيون ديال لا ريزيستانس بالكيلو اوم وهما بغاوها بالاوم دونك غادي نضربوها في 10 أس 3 على لا فالي على دلتا اكس اللي هي 10 ناقص 60. هنايا غادي تلاحظوا واحد المسألة، عندي هنايا 10 ناقص 60 يعني غادي تكون نيجاتيف، وهاد المسألة طبيعية حيت الكابتور اللي خدمنا به سي ان كابتور سي تي ان، دونك الا لقيتو نيجاتيف ماشي الجواب عندكم خطأ، وهادشي علاش كنشدد على الكور بزاف. التلاميذ يعرفوه باش نهار يلقاو شي ريبونس ما تجيهمش غريبة. من بعد غادي نديرو كالكولاتريس و بي باش نحسبو بي غادي ناخدو واحد النقطة من اكس و ايكغيك ونلقاو بي. دونك غادي نلقاو تقريبا كتساوي ناقص 46.4 اوم بار دوغري سيليسيوس، اي بي غادي نلقاوها كتساوي 4300 اوم. نمشيو دابا لا بارتي ديال conditionnement du signal. Le circuit de conditionnement du signal fournit une tension proportionnelle à la tension au bord de la résistance RU. دونك هذا هو الدور ديال لا بارتي ديال conditionnement، ان غادي تاخذ لا فارياسيون ديال ريزيستانس وغتحولها ل une variation de tension. On considère ce qui suit. Les amplificateurs opérationnels AO1 et AO2 sont supposés parfaits. وهذه مهمة بزاف. إلا كانوا لي زامبليفيكاتور بارفي معناتها أن في بلس كتساوي في موان et I plus كتساوي I موان كتساوي 0. Le montage autour du transistor T1 اللي هو هذا réalise un générateur de courant constant I0 est égal à 0,5 mA. هنا شنو قالوا لنا؟ لو مونتاج autour du transistor، يعني هذا المونتاج هذا كامل autour du transistor réalise un générateur de courant constant I0 est égal à 0,5 mA. يعني كيلعب لنا الدور ديال ان جينيراتور دو كورون، وهاد لو كورون كونستون اي زيرو هو هذا، ها هو اي زيرو كيساوي 0.5 ملي امبير. لا ريزيستانس ار يو هي هادي، هاهي لا ريزيستانس ار يو est caractérisée par RU est égal moins 46,4 θ plus 4300 avec RU en ohm θ en degrés Celsius. نفس المسألة هاني قلتها لكم، هاهي كتعاود، يعني ليكواسيون ديال ار يو اللي طلبوا منا نحسبوها هنايا هاهي راه ديجا جاوبوا عليها هنايا. هذا ماشي سبب باش نقول لكم ديما مثلا الكيسيون 39 قلبوا عليه عارف الكيسيون 40 ولا شي حاجه ولا اي كيسيون قلبوا عليه في الكيسيون اللي قبل لا، غير هذا جيست غتاخذهم كوم دي زانديس اللي غتعرفوا بهم الجواب ديالكم واش صحيح ولا خطا. وعاد لنا او ريفيرونس est une tension continue de référence. دونك ها هي او. دونك هما عطاونا لي سيركوي، نشوفوا الاسئله اللي عطاونا. بالنسبه للكيسيون 40 قال لنا دوني ليكسبرسيون دو يو سي en fonction de I0 puis en fonction de θ. L'expression de UC en fonction de I0 puis en fonction de θ. نشوفوا UC. Donc هي la tension UC en fonction de I0 et θ. هنا بالنسبه للتمارين ديال لي زامبليفيكاتور باش تحاولوا تتفاداو مجموعه ديال الاخطاء اللي كنصح به التلاميذ كاملين، وما انهم قبل ما يجاوبوا على اي سؤال في لي زامبليفيكاتور يديروا واحد القضيه، يرسموا لي كورون و لي طونسيون اللي عندهم كاملين. هنا ديجا لي طونسيون راهم مرسومين ولكن خصهم يعرفوا الدليل. عندي لا ليمونطاسيون هي هذه، ها هي 5 فولت، هذه هي لا ليمونطاسيون ديالي. دونك من لا ليمونطاسيون غادي يكون عندي ان كورون هنايا، ان كورون هنا. دونك عندي واحد لو كورون اللي غادي يمشي من الديود زينير غادي يمشي للترانزستور وغادي يدوز لا ريزيستانس. عندي ان اوتر كورون اللي غادي يدوز اترافير، الا كان ترانزستور باسون غادي يدوز، يكون عندي واحد لو كورون هنايا.
هاد لو كورون اي بلس حنا عارفينو كيساوي صفر حيت لي زامبليفيكاتور بارفي. لا طونسيون يو سي هي لا طونسيون او بون ديال ار يو. علاش؟ هاي لا طونسيون كاينه اونتر دو بوين، هاد البوين وهادي، وهاد لي دو بوين هما هادو نيت. دونك لا طونسيون يو سي هي لا طونسيون او بون ديال ار يو، و ار يو كتجوز منها لو كورون اي زيرو. نكملو هنايا، عندي هنايا عاوتاني واحد لو كورون نسميه مثلا اي اس اولا نسميه اي تي، حيت هنا لا طونسيون عندي يو تي هي لا طونسيون في لا سورتي ديال لومبليفيكاتور. الا تبعت انا هاد الكورون هذا، الكورون هنا غادي يتفرق، لو كورون اي موان هنا كيساوي صفر، وهنا غادي يمشي الكورون. انا غير خصني نفهم بعدا غير الكورون ملي كيمشي ونعرف لي طونسيون اللي كاينين عندي باش نقدر نجاوب على السؤال ديالي. انا طلبوا مني لا طونسيون يو سي en fonction de θ la température et en fonction du I0. هادي باينه، عندي طونسيون ريزيستونس كورون دونك يو سي كتساوي ار يو فوا اي 0. دونك تو سامبلومون في كيسيون 40 يو سي اللي طلبوا منا هما طلبوا منا يو سي en fonction de I0 et θ. ار يو c'est une équation اللي ديجا لقيناها في الكيسيون 39 غادي نعوضوها، و اي 0 ديجا عندنا هي 0.5 ملي امبير، وغادي نديرو النشر الا بغينا نديرو النشر باش نلقاو ليكواسيون ديالنا في الاخر. نمشيو لكيسيون 41. في الكيسيون 41 قالوا لنا sachant que UT égale à UC, montrer que US égale à moins R4 sur R3 fois UC plus U référence. هنا ديجا عطاونا واحد المعلومه sachant que UT égale à UC. هنا علاش UT كتساوي UC؟ علاش UT هنايا كتساوي UC؟ حيت l'amplificateur AO1 c'est un suiveur، un amplificateur suiveur. عندي V plus كتساوي UC، وإلا تبعنا V moins هي هادي غادي نلقاوها هي UT. غادي نقولو V plus كتساوي V moins دونك UT كتساوي UC. دونك هاد l'amplificateur suiveur ممكن يتحط مثلا في الامتحان، ممكن يتحط السؤال بطريقه اخرى، يتحط لكم سويفر ويقول لك بين باللي يو تي كتساوي يو سي. دونك خصنا نعرفوا هاد المسائل هادو. غادي نقولوا باللي في بلس كتساوي يو سي، في موان كتساوي يو تي، في دونك بويسك في بلس كتساوي في موان حيت لومبليفيكاتور بارفي، في بلس كتساوي في موان دونك يو سي كتساوي يو تي. دونك هما عطاونا ديجا عطاونا بحال المعطيات اللي طلبوا منا، هما طلبوا منا نحسبوا يو اس شحال كتساوي. باش نحسبوا يو اس عندنا ان امبليفيكاتور اوبيراسيونيل A2، في بلس هنايا كتساوي صفر حيت كما كتلاحظوا بلي في بلس كاينه مع لا ماس، دونك في بلس كتساوي صفر. نشوفوا في موان. بالنسبه لي زومبليفيكاتور قلنا عندنا جوج ديال القواعد هما اللي مهمين بزاف، ديفيزور دو طونسيون اي ميلمان. دونك الا ما خدمتش لينا ديفيزور دو طونسيون اوتوماتيكمون راه ميلمان هي اللي غتخدم. هنايا ما يمكنش نديرو ديفيزور دو طونسيون حيت لي ريزيستونس R3 R4 ما كيدوش فيهم نفس الكورون. يعني هنايا القاعده الوحيده اللي عندنا هي ميلمان. في موان هي هادي، دونك باش نحسب ميلمان غادي نشوف لي ريزيستونس كي سون ليي ا في موان ونشوف لي طونسيون لي ابليكي على لي ريزيستونس. يعني هنا في موان كتساوي او ريفيرونس على R3 زائد يو تي على R3. ها هي لا طونسيون يو تي واخده من هاد البوان تاع لا ماس، يو ريفيرونس واخده من هاد البوان تاع لا ماس. يعني الا تبعنا لي بوان ديالنا لي بوان هاد لا طونسيون يو تي هي اللي غاديه ل R3. دونك في موان كتساوي يو تي على R3 زائد يو ريفيرونس على R3 زائد يو اس على R4 مقسومه على واحد على R3 واحد على R3 زائد واحد على R4. دونك هذا هي ميلمان. غادي نحاول نكتبها هنايا باش تبان لكم مزيان. دونك هنايا غادي نقولوا في موان كتساوي يو تي سور R3 بلس يو ريفيرونس سور R3 بلس يو اس سور R4 على واحد على R3 زائد واحد على R3 زائد واحد على R4. هذه في موان. في بلس كتساوي صفر حيت لي على ماس. دونك غادي نقولوا في بلس كتساوي في موان. الا كانت في بلس كتساوي في موان يعني ان في موان حتى هي كتساوي صفر.
الا كان كما كتعرفوا الا كان البسط على المقام كيساوي صفر، يعني المقام ما يمكنش يكون كيساوي صفر، يعني البسط هو اللي كيساوي صفر. وهذه سهله بزاف، يعني غادي نجيبو كل واحد للطرف الاخر ونلقاو يو اس شحال كتساوي. نكملو مع الكيسيون 42. Déduire des relations précédentes l'expression de la tension US en fonction de θ. Les relations précédentes اللي كيهضروا لنا عليهم هي la relation اللي لقينا في الكيسيون 41 و la relation اللي لقينا في الكيسيون 40. l'équation اللي لقينا هنايا US هي ناقص R4 على R3 fois UC plus E référence. هنا il suffit juste de remplacer UC بالexpression اللي لقينا في الكيسيون 40. هنا في الكيسيون 40 ديجا لقينا UC en fonction de U0 et θ. دونك غادي نعوض UC بالexpression ديالها صافي U référence راه غتبقى ما طياش. نمشيو للكيسيون 43. mettre l'expression de la tension US sous la forme US est égal à K fois θ plus Y. Préciser les expressions de K et de Y et déterminer la valeur de la tension et référence qui annule la constante Y. باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا، حنا US ديجا من بعد ما درنا لها النشر، ديجا حنا US من بعد ما عوضنا UC بالقيمه ديالها غادي نلقاو بلي US كتساوي R4 على R3 مضروبه في 23.2 في 10 أس ناقص 3 تيتا ناقص 2.15 ناقص U ريفيرونس. غادي نعاودو نديرو النشر لهادي باش نخرجو الاعداد اللي مضروبين في تيتا بوحدهم واللي ما مضروبينش في تيتا بوحدهم باش نجيبوها على شكل هاد ليكسبرسيون هادي US كتساوي K فوا تيتا بلس Y. يعني من بعد ما غادي نديرو النشر هنايا عندنا ناقص 2.15 ناقص او ريفيرونس. دونك غادي نخرجو هاد ناقص غنخرجو هنايا باش تولي زايد، هي اللي درنا هنايا. هنا ما درنا حتى شي حاجه، جيست درنا النشر. نشرنا هادشي اللي عندنا هنا باش نشوفو الارقام اللي مع تيتا بوحدهم وهادو بوحدهم باش تكون على شكل هاد الشكل اللي كتبان لينا هنايا K فوا تيتا بلس Y. يعني لو شيفر يعني ك هي هادي 23.2 في 10 أس ناقص 3 R4 على R3 و Y هي هادي. من بعد طلبوا منا déterminer la valeur de la tension U référence qui annule la constante Y. حنا ديجا لقينا Y هي هادي كما قلت لكم، Y هي هادي. pour annuler Y يعني باش تكون Y كتساوي صفر، باش تكون هذه كتساوي صفر يعني خاص غير هاد اللي كاين في الاقواس يساوي صفر. هذه باينه، معناتها ان الا كانت اي ريفيرونس كتساوي ناقص 2.15 يعني المجموع ديالهم كيساوي صفر، يعني لا بارتي Y est égale à 0 tout simplement. Question 44. Déterminer la valeur de K en millivolts par degré Celsius pour avoir US égale à 5 volts à une température de 50 degrés. On déduire la valeur numérique de R4. Déjà, on a la condition. Pour US est égal à K fois θ et R3 est égal à 10 kΩ. Déterminer la valeur de K en millivolts par degré Celsius pour avoir US égale à 5 volts à une température de 50 degrés. Après, on déduire la valeur numérique de R4. يعني غادي ناخدو هاد ليكواسيون اللي عطاونا هما US كتساوي K فوا θ، ها هي US égale K فوا θ. اللي بغاونا نحسبو هنايا بغاونا نحسبو K او ملي فولت بار دوغري سيليسيوس، يعني K كتساوي US sur θ. هنا قالنا déterminer la valeur de K pour avoir US égale à 5 volts à une température de 50 degrés. يعني US كتساوي 5 فولت على θ اللي هي 50 دغري. ولكن واحد المسألة هنايا K بغاوها اون ميلي فولت بار دوغري سيليسيوس، ولكن US اللي عندنا هنايا اون فولت، يعني خصنا ناخدو هاد 5 ونضربوها في 10 أس 3 باش نحولوها لميلي فولت. دونك غتولي هي 5000 على 50 اللي هي 100 ميلي فولت بار دوغري سيليسيوس.
من بعد بغاونا نحسبوا لا فالور ديال R4 انطلاقا من السؤال اللي قبل. حنا ديجا لقينا ك هو هاد لو تيرم، دونك هاد لو تيرم هو ك، يعني ديجا عندنا ك كتساوي 23.2 في 10 أس ناقص 3 مضروبة في R4 على R3. ك ديجا حسبناها اون ميلي فولت بار دوغري سيلسيوس. R3 ديجا عطاونا لا فالور ديالها، تو سامبلومون نحسبو R4.